زين، واذا ما اقبل اني؟ اذا انا ما اقبل؟ لك بجد وحده بيك هالكل هيجي. اي بابا، انا اشتري لك الالعاب وهاي وخلي نروح زواج، يعني ما نتزوج. ما نتزوج. ها؟ نتزوج. تتزوج؟ ايه. احنا ما بدك تتزوج. مو طريق. وين اوديها؟ وين اخليها؟ تنام يمي. يمك؟ إيه. لا بابا، انت صغير بعدك. هي صغيرة. اي؟ لا. انت تحبها؟ ايه. من هي هي؟ لا، رنا. وين بيتهم؟ بعيد. اذا مو خاف ما تحبك هي. لا تحبني. هي قالت لك انا احبك؟ وانت تحبها؟ ايه. خابرتها؟ إيه. لا، ما خابرتها، هي اللي تعلم من كان بيتنا قديم قالت لي انا احبك. وانت هسه تتزوجها؟ ايه. بس بابا، بعدك صغير انت. صغيرة كبير. هي صغيرة؟ ايه. انت شو تريد؟ انا صغيرة. تتزوج؟ ايه، وهي صغيرة. بابا، ما يصير تتزوج، انت بعدك صغير. لك صغيرة صغيرة. خلي يروح عن موضوع الزواج، عوفه. شو تريد شو تريد؟ على الأول. تتزوج؟ لا حبيبي، خلي ولا الموضوع، عوفه. شو تريد حبيبي، شو تريد؟